السلام عليكم. سوق بن جرير، لمن لا يعرف سوق بن جرير، سوق كبير صراحة فيه كلشي مواشي. أنا دابا قبل العيد بواحد شهر تقريبا. الأثمنة صراحة ديال الحوالة مختلفة، كاين الغلا كاين الرخيص على حسب كل واحد شنو المتطلبات ديالو، كل واحد علاش قاد. ماشي أي واحد جاي يشري الحولي يقول لك غالي، حولي كبير عارف 8000 ريال الفوق. وكنتمناو الخير إن شاء الله، وكنتمناو كلشي يعيد بخير وعلى خير، وعيد مبارك سعيد للجميع وحتى الفقراء. ما كلشي إن شاء الله غادي يعيد، حتى واحد ما غيبقى. هذيك الهضرة ديال العيد غادي تلغى راه ما كايناش هذيك، كلشي غادي يعيد إن شاء الله. والعيد قريب إن شاء الله بواحد الشهر. كنتمناو الخير إن شاء الله بحول الله. بالنسبة للزيارة ديالي لهاد السوق هذا، صراحة السوق كبير، ما نقولكش كي داير، راه تبارك الله كبير، فيه بزاف، فيه المواشي. واخا كتشوف المواشي ماشي بزاف ديك الكثرة، ولكن كوميم مع العيد دابا قريب واحد الشهر، مازال شوية، مازال شوية، حتى كتقرب ديك 10 أيام ديال العيد، تما فين كيكون السوق ديال المواشي كيكون اكتظاظ، وكيكون شوية ديال، كيكون شوية ديال البيع والشري بزاف ديال الأغنام. هادشي علاش. أنا شو هي من الخميس، لكن راه الخميس. إيوا راه من الخميس. لا، في الخميس، ديال الرحال، الوزيري، فوق المشرع. بحال مثلا هاد الحولي هذا سولتو على الثمن، قال لي 54، كيبان في المستوى، ماشي شي ثمن كبير، ولكن راه واخا داكشي راه كيبان مزيان. هو 54، مازال التفاوض يقدر غادي ينقص لك شوية عاوتاني، غاديش أنا تدي بربعة وخمسين، تدي كاع بهاديك، 48 بحال هكا. هادو كيعيدو أكثريا بالحولي السردي، ماشي بحال الأطلس. عندنا الأطلس عاوتاني شي آخر ديال كيجي داك الحوالة ديال التمحضيت، هنا في أزرو بزاف المناطق تما في الأطلس، ماشي بحال هنايا كيعيدو أكثريا بالسردي. بغيتي هذا؟ راه 62 والله. بعنا بربعة وستين، ثلاثة وستين، صافي الآخر غادي نيسر معاهم. الله يربحك بدين وستين، سير غادي نيسر. العنوانات كيتغيروا. انا حوش مهديه داكشي الجديد تقول. ما عرفت. السلطة. دينا معاك الهولندا ولا شي. والله بلادنا ما كاينش احسن منها. كيلو كويس ياك. الحمراء. بطاطا 60 وفلفله وهاد السماريه بصله وصلت 80. وهاد الخيار شحال؟ هادو المطيشه والبطاطا 60.